بسم الله والسلام عليكم ورحمة الله وليداتي، كي دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكون اموركم على خير وبخير. مرحبا بكم في حصة واحدة اخرى من الدروس ديال الجذع المشترك بالفرنسية. دائما في الدرس الاول اللي هو لونسومبل دي زونتي ناتوريل ان، مجموعة الاعداد الصحيحة الطبيعية ان. دابا غادي نحاولوا ان شاء الله في هذه الحصة هذه نصحح التمرين اللي عطيتكم ونزيدوا شوية في الشرح ان شاء الله. نشوف باللي ما كاين حتى مشكل في الصوره واضحه، ومنتظرين تدخل الاصدقاء ديالنا بينا ونبداو ان شاء الله. فوالا دائما كنتسنى غير يبان لي لافيشاج. فوالا جو بونس بلي كيبانش مزيان شويه لتحت. ها جيسبر دابا يكون مزيان. فوالا ننتظروا يلتحقوا بنا الاصدقاء ان شاء الله بحول الله باش نبداو. وغادي نبدا اول حاجه بالشرح ديال الكونغريونس، المساله اللي طلبت مني نعاد نشرحها المره اللي فاتت ما تفهمتش مزيان ما شرحتهاش بزاف، اللي هي الكونغريونس. اول حاجه غادي نبدا نشرح اللي هي الكونغريونس. Alors الكونغريونس غادي نشرحوها. عليكم السلام ورحمه الله بنتي نادا. هي الكتابه اللي كتبت المره اللي فاتت اللي فيها 3 الشرطات، ماشي تساوي فيها، انما فيها 3 ديال الشرطات. كانت سولتني نادا بلي ما مفهوماش مزيان. الوغ ملي كنقولوا كنكتبوها هكا ا 3 تيغي كوم سا، وكنقولوا بي اونتر هادو ان. A est congru à B modulo N. بالعربية كتقرا A يساوي B بتردد N. أنا عندي اللايف واقع على، إذا كتقرا A موديلو. سمحوا لي تقطع اللايف، أنا عاد ولا رجع. إذا هاد الكتابة هادي بشرط أن N خصو يكون كينتمي للمجموعة N، يعني عدد موجب صحيح طبيعي ما يكونش فيه الفاصلة وما يكونش فيه الناقص. ان نومبر اونتيي ناتوريل، عدد صحيح طبيعي ما يكونش فيه الفاصلة ويكون عدد موجب. كتقرا داك الكتابة A est congru à B modulo N. نشرحها ونعطي ان اكزومبل. المعنى ديالها باللي الا درتي B divisé par N، لو غيست اللي غيبقى صافي. العمليه هذه نكتبوها الا درنا بي ديفيزي باغ ان، لو غيست ديالها لو غيست الباقي لو غيست نسميوه ار. الا درتي ا ديفيزي باغ ان غادي يكون لو غيست ديالها حتى هي ار، عندهم لو ميم غيست.
لو ميم غاست. نفس الباقي الا قسمت بي على ان ولا قسمت ا على ان غادي يكون عندهم نفس الباقي. اتفقنا؟ نفس لو غاست اللي هو ار، سميتو ار، بشرط انه ان خصو يكون ديفيرون دو زيرو. اذا هنا خصنا نقولوا صراحه ان ابارتيان ان ايطوال، لان ممكن تقسم هنا على هذه. ملي كنقول ابارتيان ان ايطوال بمعنى ان يكون كينتمي واحد جوج ثلاثة وحنا غاديين، ما يكونش يكون صفر، ما يمكنش يكون كيساوي صفر. عليكم السلام ورحمة الله بلال. غادي نعطيكم اكزومبل باش تفهموا اكثر. كتبوا لي هذه عافاكم، هذه راه اكسبليكاسيون، راه الكماله ديال الشرح ديال الدرس. هذه واحد المساله ديال الكونغريونس اللي ما كنتش شرحتها مزيان، ما كنتش عطيتها بزاف الوقت، رجعت نشرحها لكم عاد نديروا التصحيح ديال التمرين. يلا حاولوا تكتبوا لي هذا الشيء هذا باش نعطيكم ان اكزومبل وغادي تفهموها، غتجيكم سهله ان شاء الله. يلا الله يعطيكم الرضا، حاولوا تكتبوا لي هذا الشيء هذا ونعطيكم ان اكزومبل باش تفهموها. بطبيعه الحال نيزيتي با دو بوزي لي كيسيون، ما ترددوش، سولوني الا ما فهمتوش شي حاجه تما، سولوني باش نزيد نشرح. ربما انا كتجيني المساله سهله وهي ما سهلاش، ولكن نتوما لا سولتوني غادي تدفعوني نزيد نشرح لكم عافاكم. انا دائما انتظار انكم تكتبوا هذه المساله هذه باش نعطيكم ان اكزومبل. سي بون، نعطي ان اكزومبل. للاسف ما كيوصلنيش من عندكم الجواب بالزربه ولا ما كيوصلش على حسب. الا نعطي ان اكزومبل نعطي ان اكزومبل. الوغ كتبت لي بنتي شي حاجه ما وصلتنيش. الوغ نعطي ان اكزومبل، جيسبر تكونوا كتبتو. نعطي ان اكزومبل باش نفهمو اكثر. الوغ الا خدينا supposons a est égal, par exemple ناخدو a، نشوف ناخدو شي عدد اللي يكون بسيط، 115. الا خدينا a est égal à 115 و b خديناها est égal à par exemple 27. شنو غادي ندير؟ comment je peux déterminer داك ال n، داك الموديلو n؟ غنجي اسيدي وغندير a moins b. شحال غتعطيني a moins b؟ alors c'est 115 moins 27. شحال غتعطينا هادي؟ يلا شحال غتعطينا هذا الريزولتا هادي؟ 115 moins 27 غتعطينا جو بونس 88. هاد 88 سي بوسيبل باش نقول
8 fois 11. N'est-ce pas? C'est possible d'avoir 8 fois 11. Donc, نقدر نقول باللي 115 congru à 27 modulo 11. علاش؟ لأن لا خديت 115 وقسمتها على 11 عطيوني لو ريست، كنهضر على الغيست صافي باقي، ودائما القسمه بلا فاصله. لو ريست اللي غادي يكون هنا هو 5. حتى الا خديت 27 ودرت ديفيزي باغ 11 شنو غيعطينا الغيست؟ غيعطينا حتى هو 5. et voilà elles ont le même reste. داكشي علاش قلت 115 congru à 27 modulo 11. حيت الا خديت 115 وقسمتها على 11 وخديت 27 وقسمتها على 11 كنشوف الباقي، كنهضر على الباقي وكنهضر على القسمه بلا فاصله صافي، لا ديفيزيون اونتيير، كنلقاو باللي ils ont le même reste اللي هو 5. الوغ نقدر نقول باللي 115 congru 3 الشرطات ماشي جوج congru à 27 modulo 11. سؤال، اذا قسمنا 115 على 8 و 27 على 8 واش ils vont avoir le même reste؟ يلا جربوا لي هادي، قسموا لي 115 على 8 وقسموا لي 27 على 8 وشوفوا لنا واش عندهم لو ميم ريست. بطبيعه الحال تاخذوا هاد الكتابه وحتى تفهموا هاد الشيء هذا اللي درت. الا ما فهمتوش سولوني الله يعطيكم الرضا. برافو ندى. يلا شوفوا لنا هذا ولدي بلال، راه حنا كنوليو نشرحوا الكونغريونس. انا فين كتبتها كنشرح الكونغريونس اللي هي هاد الكتابه هادي فوقاش من حقي نكتب هكا وعلاش. عندي جوج الاعداد ا و بي، كندير الفرق ديالهم وكنشوف داك العدد واش يمكن لي نكتبو على شكل جداء. علاش اختاريت هنا 11 وما اختاريتش 8؟ قلت باللي الا درت 115 مقسومه على 11 الغيست الباقي غيكون 5، ولا خديت 27 مقسومه على 11 الباقي ديالها حتى هي 5. بويسك عندهم لو ميم غيست الوغ هذا هو اللي كيتكتب اونتر الكروشي، هذا ال11 هذا. دابا باش نفهمو اكثر، خذ لي سيدي 115 قسمها على 8 وقول لي شنو هو لو غيست، وخذ كذلك 27 وقسمها على 8 وقول لي شنو هو لو غيست. يلا باش تفهموا اكثر. الا بقينا عندهم لو ميم غيست سيتادير نقدر نكتب حتى 115 كونغري 27 موديلو 8. يلا ديروا لي القسمه، انا كنتسناكم تجاوبوني. جيسبر يكون اللايف ما مقطوعش عندكم، متبعين معايا. يلا مازال كنتسناكم تجاوبوني، ما وصلنيش الجواب من عندكم. رحاب، لا رحاب انت كتعطيني، شوف انت كتعطيني رحاب الخارج، انا ما قلتش الخارج، قلت لو ريست الباقي اللي غيبقى. نتوما كتعطيوني الخارج. شوف الا كان عندهم نفس الباقي من حقنا نديرو كونغريونس، الا ما كانش نفس الباقي ما نقدروش نديرو الكونغريونس. الوغ انا غادي نمسح هادي ونولي نصاوب لكم. راه سي بوسيبل هادي الحاله الاولى صافي هي هادي، والحاله الثانيه هي انني سي بوسيبل دوزيام كا سي بوسيبل نقول هادي كونغريونس 8. علاش؟
لأنه إلا درت 115 divisé par 8 le reste غيكون 3. Même il a 27 divisé par 8, le reste غادي يكون 3. Alors c'est possible de mettre 115 congru à 27 modulo 8. C'est-à-dire j'ai divisé 115 par 8 et j'ai divisé 27 par 8. Alors le reste c'est 3. Le reste c'est 3. Alors elles ont congru. Elles sont congrues. Est-ce que c'est bien clair؟ اللي متبع معايا اللي حاضر يقول لي واش فهم ولا لا. كندير القسمه كيخرج لي نفس النتيجه الوغ كنقول بلي elles sont congrues. الا فهمتوا نعطيكم ان اكزومبل واحد اخر ونشوف واش تصاوبوا به. نعطيكم ان اكزومبل واحد اخر ونشوف واش تصاوبوا. انا كننتظر لي كومونتير ديالكم. يلا انا كننتظر لي كومونتير ديالكم وليداتي. واخا بلال سي كلير، رحاب سي كلير، ميرسي داكوغ. غادي نعطيكم جوج واحد اخرين وتحاولوا نتوما تعطيوني الكونغريونس ديالهم صافي. يلا انا غادي نعطيكم، نحاول نعطيكم اعداد ساهلين باش تفهموا لي مزيان. ناخذ ا ايت ايغال باغ اكزومبل 35 وناخذ بي ايت ايغال 17. يلا طبقوا لي نتوما ا موان بي ايغال. يلا حسبوا قولوا لي الكونغريونس اللي لقيتو ومن بعد حتى انا غادي نعطيكم. يلا مزيان الحمد لله مين فهمتو مزيان. يلا انا ننتظركم تكتبوا لي الجواب. ا موان بي تيغال 18. مزيان رحاب. سلمى غير تبعي معنا، واقيلا ما حضرتيش معنا من الاولى بنتي، داكشي علاش ما فهمتيش واقيلا. الوغ نادا قالت لي 35 moins 17 est égal à 18. C'est bon. 18 نقدر نكتبها بزاف ديال لي مولتيبليكاسيون. انا je peux prendre 3 fois 6. D'accord? Je peux prendre 3 fois 6. Je peux prendre 3 fois 2 fois 2. ياك c'est comme ça? Non. 3 fois 2 fois 3. ياك c'est ça. يقدر يكون الكونغريونس هو 3 اولا 6 اولا 9 على حساب الملتيبليكاسيون اللي عندي تما. Donc je peux avoir ويمكن لكم تاكدوا premier cas je peux dire que 35 congru à 17 modulo 2. Je peux mettre 35 congru à 17 modulo 3. Je peux mettre 35 congru
à 17 modulo 9. ونجرب. إلا درت 35 مقسومة على جوج لو ريست غيكون 1. إلا درت 17 مقسومة على جوج لو ريست 1، الباقي واحد. دونك سي فغي. إلا درت 35 مقسومة على 3 لو ريست غادي يكون سي 2. إلا درت 17 divisé par 3 le reste c'est 2. Donc le même reste. صافقنا. ولا درت 35 divisé le reste je pense c'est غتعطينا 27 ياك. Le reste c'est 8. وحتى الا درت 17 divisé par 9 le reste c'est 8. Donc les trois écritures sont correctes. علاش؟ explication هنا. Il est de 35 divisé par 2 كنهضر على le reste est égal à 1. عاوتاني 17 divisé par 2 toujours le reste 1. عاوتاني إلا قلت 35 divisé par 3 le reste c'est 2 je pense. ياك. ولا درت 17 divisé par 3 toujours le reste الباقي هو جوج. عاوتاني إلا درت 35 divisé par 9 est égal le reste je parle de reste ما كنهضرش على الكوسيون الخارج كنهضر على الباقي. alors le reste غادي يكون هو 8 même si j'ai mis 17 divisé par 9 alors toujours le reste 8. Et vous constatez que c'est le même reste. Les cas c'est le même reste. هذه هي الكونغرويونس. مين جبت انا هاد الجوج والثلاثه والتسعود ها هي جوج. و سي بوسيبل ندير حتى 6. راني ما كتبتش هنا 6. سي بوسيبل ندير حتى كونغري 6. ندير حتى 35 كونغري 17 مودولو 6. ها هي يا اما 3 يا اما 3 فوا 2 يا اما 3 فوا 3 يا اما 2 بوحدها. يلا غادي ننتظر نشوف لي كومونتير ديالكم. اسكو سي بيان كلير ولا لا؟ وي كاع لي مولتيبل صحاحين ما عندي ما نتسالك. ماشي لي مولتيبل انادا. باغ كونطخ لي ديفيزور ديال 18 لي ديفيزور ديال 18 كلهم صالحين يكونوا هنايا. يلا ننتظر لي كومونتير ديالكم نشوف واش فهمتوا ولا لا. سلمى واش فهمتي يا بنتي؟ سلمى جات شويه معطله. واش فهمتي يا سلمى ولا مازال؟ بنتي سلمى واش فهمتي؟ راه مازال كنسول بنتي سلمى واش فهمت شويه. واش داكشي واضح؟ كتبوه عندكم عافاكم باش ندوزو للتصحيح ديال التمرين اللي عطيتكم. التمرين راه ساهل غادي نشرح لكم ونصحو ونعطيكم دوطخ اكزامبل باش تطبقوا داكشي باش نستافدوا اكثر. كنتظر وليداتي تجاوبوني واش فهمتوا ولا لا. بنتي سلمى واش فهمتي ولا لا؟ على الرحب والسعه بنتي. رحاب فهمات. ندى صافا فهمتي. بلال سمحوا لي هادو هما اللي عقلت على سمياتهم بوغ لو ميموار راهم كونيكتي معايا. سلمى رحاب بلال. باش ندوزو التمرين اللي خليت لكم نصحوا ان شاء الله بحول الله وقوته. جيسبر يكون مازال عندي هنايا. l'ordinateur n'est pas connecté malheureusement. يلا انا كننتظر لي كومونتير د وليداتي ونقلوا هذا الشيء باش يمكن لي نمسح.
C'est clair. مزيان. يلا غادي نبداو الكوريكسيون ديال لي زيكزارسيس كو جي دوموندي. ومين غنصحح التمرين غنعطي ان اوتر اكزومبل pour bien comprendre. صافي؟ باش نفهمو اكثر وباش نخدمو اكثر. Alors, le premier exercice, alors la première question, voilà, سمحوا لي غير نجبدها. Déterminer, la première question, déterminer les multiples de 17. Voilà, les multiples, je pense comme ça, les multiples de 17. Bon, voilà. Donc, pour déterminer si un nombre est un multiple de 17 ou non, tout simplement, on doit faire la division entière. Par exemple, 340, 340. 340 كنمشي كندير لها القسمة على 17. Alors, si je prends 2, c'est 2, c'est 34. Alors, c'est moins, c'est 0. Je prends ici le 0, c'est 0. Le reste, c'est 0. Il a le reste 0. Ça va? Il a le reste 0. Alors, ça, c'est un multiple de 17. Ça va? Donc, les multiples de 17, هما 340. Parce que من درت القسمة ديال 340 على 17, لقيت le reste, c'est 0. الباقي هو 0. 39, est-ce que c'est un multiple ou là 39, non, ce n'est pas un multiple. علاش؟ لأنني لا درت 39 divisé par 17 ما غنلقاش le reste c'est 0. De même, il a قلنا 51. 51, oui, c'est un multiple. علاش؟ لأن 51 est égal 3 fois 17. يعني كنديرو غير القسمة ولا كان الباقي كيساوي 0 alors c'est un multiple. سهلة هادي. 0 c'est un multiple de tous les nombres. هذه خصنا نعرفوها. 0 c'est un multiple de tous les nombres. كيف ما بغاو يكونوا الأعداد 0 c'est un multiple ديالهم. Alors 187, est-ce que c'est un multiple? Oui, c'est un multiple parce que c'est 11 fois 117. بقات لنا الأخرى شنو هي 2018. واش 2018 est un multiple ولا لا؟ Je sais pas, ندير القسمة. 2018 divisé par 17, alors je prends ici, c'est 1, alors c'est 17, moins c'est 3, je prends ici le 1, alors c'est toujours 17, moins c'est 14, je pense, c'est 8. Je pense ما كاينش شي عدد ضربوه في 17 باش تلقى 8, alors je pense 5, là, 7, bien 8, 56 و 80 136 90 و 63 و 153, alors c'est 8, je pense c'est 8. 8 fois 17 c'est 6, je prends le 5, 3, 1. Alors c'est 2, 1, 0. Alors puisque le reste c'est différent de 0, alors ça ce n'est pas un multiple. On ننتظر les réponses ديالكم. Est-ce que c'est bien clair? Un multiple. يلا عافاكم قولوا لي est-ce que c'est bien clair les multiples. مين كنقول multiple d'un nombre c'est-à-dire الا درت القسمه على داك العدد الخارج الباقي عفوا كيكون صفر. الا لقيت الباقي ماشي صفر داك العدد ماشي un multiple. وملاحظه هنا ما خصنيش ننساها, 0 un multiple de tous les nombres. Donc, une remarque à garder, 0 est un multiple de tous les nombres. صافي؟ صفر راه مضاعف ديال جميع الاعداد وليداتي. كيفما بغاو يكونوا داك الاعداد صفر راه مضاعف ديالهم. يلا j'attends toujours les remarques, les questions si jamais il y a des questions. ما ترددوش, سولوني عافاكم, سولوني, راه كل ما سولتيني كل ما عطيتك اكثر. هذه مسألة معروفة مع الأستاذ. كل ما سولتي الأستاذ كل ما فهمتي اكثر وعرفتي اكثر. إلا ما سولتيش عمرك ما غتتعلم. Alors, j'espère que c'est bien clair pour tout le monde. وغادي ندوزو الكيستيون سويفونت باش نصوب معكم الكيستيون سويفونت مزيان وتفهموها مزيان. نعطيكم ان اوتر اكزومبل تصوبوه. جو مو سوي بازي على هاد لا بروميير كيستيون. شنو هي؟ Alors, on a dit que 340 c'est un multiple de 17. Pourquoi?
Pour la simple raison, c'est qu'on a trouvé que 340, لقينا بلي 340 كتساوي 17 في 20 زائد صفر. هاد زائد صفر بحال اللي ما كايناش، نقدر ما نكتبهاش ياك، ولكن انا غير باش نشرح لك. دونك باش تقول لي باللي 340 ملتيبل دو 17 خصك تلقى 340 كتساوي 17 فوا كيلكو شوز، 17 مضروبه في شي عدد. صافي. نعطي اكزومبل واحد اخر. 21 multiple de 7. علاش؟ pour la simple raison 21 est égal 7 fois 3. المهم نلقاه 7 مضروب في شي حاجه. اتفقنا؟ on les appelle des multiples. هذا المعنى هذا غادي يعاونني باش نفهم السؤال اللي تابعو. question 2 اللي هي montrer que donc le nombre qui est écrit en fonction de k est un multiple de 7. بكل بساطه خصني نلقاه كيتكتب 7 مضروب في شي حاجه. داكور، خصني نلقاه. alors on factorise par 7 كنعملو ب 7 et voilà on a montré que c'est un multiple de 7. يلا انا غادي نكتبها. le nombre c'est la deuxième question. Alors, le nombre A, montrer que A, c'est un multiple de 7. Alors, A qui est écrit sous forme de 7K au carré, 7K au carré, plus 21K, plus 35. شنو غادي ندير؟ غناخذ هاد A اللي كيتكتب على هاد الشكل، بطبيعة الحال توجور افيك كا ابارتيان ا لونسومبل ان، و ان قلنا هي مجموعة الأعداد صحيحة الطبيعية، بمعنى ما فيهمش الفاصلة وما فيهمش الناقص. ما تخلعنيش داك الكتابة ياك اوليداتي، داك الكتابة ما تخلعنيش، هادي ما تخلعنيش، ما نخافش منها. تو سامبلومون كا ابارتيان ا لونسومبل ان، سيتادير ما فيهش الفاصلة وما فيهش الناقص. شنو غنديرو هنا الله يعطيكم الرضا؟ غنعملو ب7. الوغ هادي سي 7 فوا ك او كاري بلس 7 فوا 3 ك بلس 7 فوا 5. On va factoriser par le 7. غنعملو ب7. الوغ est égal 7. ونفتح الكروشي ولا البارونتيز ولا الليبريت ك او كاري بلس 3 ك بلس 5. Et voilà, on a montré que داك العدد A كيتكتب 7 مضروب في شي حاجة، بشرط أن هاد الحاجة تكون كتنتمي للمجموعة N. Ça c'est bien clair. Et voilà, A c'est un multiple. حيت لقيناه كيساوي 7 مضروب في شي عدد، alors A c'est un multiple de 7. وغنتظر لي كيستيون ديالكم. Alors 7A est un multiple de 7. يلا غادي نشوف لي كيستيون ديالكم. اسكو سي بيان كلير ولا؟ يلا الله يرضي عليكم، نيزيتي با دو بوزي لي كيستيون. انا كنقول لكم الاستاذ انا ولا غيري، كل ما هضرتي كل ما جبدتي منا المعلومه كل ما فهمتي اكثر. يلا جاتون توجور لي كيستيون. اسكو سي بيان كلير او نو؟ راه صيفطوا لي الوليدات دي ريبونس راهم مجاوبين صحيح، راه كاين اللي عرف يصوبوا. نادا سي بيان كومبري، الحمد لله. عندي ما نسالك نادا، برافو عليك. الوليدات اللي حاضرين معايا برافو عليكم. عندي ما نسالكم نادا، بلال، سلمى، رحاب، طه الا كان مازال حاضر معانا، ما عرفتش واش مازال طه ولا لا. الا كان سي بيان كلير غادي نعطي ان اوتر اكزرسيس. نوتي بعدا لا ريبونس بيان سور، فو دوفي نوتي لا ريبونس عندكم. وغادي نعطي ان اوتر اكزرسيس دو سو جونغ باش نشوف واش فهمتو مزيان ولا. اتفقنا؟ غادي نبدل في لي دوني ونشوف. ما عندي ما نسالكم اكسلون طرافاي. الا خدمنا بهذا الريتم سوايي سيور راكم ماشي غير تقدوا على سيونس مات، راكم تعداو سيونس مات اللهيه، ولكن ا كونديسيون الحاجه اللي نقراها ونعرفها ونفهمها خصني نكون كنميتريزيها 100%.
وما نرجعش غدا ولا بعد غدا عند الساد ديالي ونقول له فكرني. ما كنهضرش على راسي، كنهضر على القرايه كي خصها تكون. الا انا قريت واحد الحاجه وتعلمت لها وفهمتها 100%، خصني غدا ولا بعد غدا راه فورسيمون غادي تلقاوها في تمارين واحد اخرين. الحمد لله بلال، فورسيمون قلت لكم اوليداتي هاد الحوايج تلقاهم في تمارين واحد اخرين. الوغ ما خصكش ترجع عند الاستاذ تقول له ولي اشرح لي. لا سيدي، راك ما غتقدرش على القرايه. لا بقيتي كل حاجه خصنا نرجعوا نشرحوها لك 5 المرات و6 و7 و8. فهمناها مره، خصها تدخل للراس، خصها تلصق. باش تدخل وتلصق في الراس خصني نخدم التمارين. داكور؟ يلا غادي نعطي ان اوتر اكزومبل باش نشوف واش فهمتوا مزيان ولا لا. Alors je change le A, d'accord? Alors je pose A qui est égal à 9. 9K à la puissance 3 plus 27K plus 33. وغادي نقول لك مونطري كو. شوف هذه خصكم تولفوها، كنكتبوها الاساسيين بزاف. الاساسيين كيقصدوا بها مونطري كو. مونطري كو ا est un multiple de 3. يلا انا نخلي لكم شويه د الوقت باش نعرف واش كتبتو مزيان ولا لا. يلا الله يرضي عليكم اوليداتي. بوغ لو مومون كيبان لي غير سلمى ورحاب، لا ماشي سلمى، كيبان لي غير ندى ورحاب وبلال اللي معانا. اوتخ راه تزاد معانا، ما عرفتش علاش الوليدات ما كيحضروش. يلا سيدي، montrer que c'est un multiple de 3، يعني من مضاعفات العدد 3. وباش نبينو من المضاعفات ديال العدد 3 خصني نبينو كيتكتب على شكل 3 مضروب في شي عدد، يعني tout simplement factorisé par 3. يلا Yallah, j'attends toujours les réponses. Alors, 3 facteurs de 3K à la puissance 3. Rihab, bravo, bravo. Excellent travail, Rihab. ما عندي ما نتسالك. رحاب بنتي. ما نبغيش نقولها دابا رحاب باش ما يبقاش نشجزله، ولكن المهم غيبقى ان كود بيناتنا رحاب. جيسبر البرايه تكون تقادات، الا ما تقاداتش رحاب الله يقادها. ياك بنتي رحاب. كنت انتم يلا الله يرضي عليكم. يلا لي زور كنعتذر منكم تقطع الاخر. مازال ما تقادات رحاب، الله يقادها بنتي، نتمنوا من الله تقاد. سلمى برافو برافو عليك. يلا ندى، يلا بلال، ايوا بسرعه. Alors, on factorise tout simplement par 3. Alors, A est égal 9K à la puissance 3 plus 27K plus 33. Alors, c'est 3 facteurs de 3K à la puissance 3 plus 3 fois 9K. 11. عملنا ب3 فككنا وغادي نعملو ب3. Alors, c'est 3 facteurs de 3K à la puissance 3 plus 9K plus 11. Alors, voilà, on a trouvé que c'est écrit sous forme de 3 fois quelque chose. Alors, c'est un multiple de 3. Ah, c'est un multiple de 3, c'est vrai. J'espère يكون كلشي فهمها. برافو عليك ندى، الله يعطيك الصحة. Excellent travail. برافو عليكم أوليداتي.
عندي ما نتسالكم. اكسلون طرافاي. وي بنتي ندى راه هاد الكونيكسيون الانترنت دايره فينا حاله غير لا اله الا الله وصافي. كيتقطع لنا اللايف، كتقطع الهضره، كيتقطع بزاف ديال الحوايج، الميساج كيوصلني ثقيل من عندكم ولو نتوما كتبتوه. المهم حنا غنحاربوا ان شاء الله هادشي هذا كامل وغنقراو مزيان. يلا passons à l'exercice 3. L'exercice 3 c'est très simple. C'est tout simplement de déterminer, il faut déterminer les diviseurs des nombres. خصنا نحددوا القواسم. les diviseurs هما القواسم ديال شي عدد. وهنا غادي ندوز لكم واحد المعلومه اللي بغيتكم تعقلوا لي عليها. راحنا غادي نشرحوها ابري ولكن ما فيها باس نقولوها دابا. Alors, l'exercice 3, on doit déterminer les diviseurs. Voilà, les diviseurs. Les diviseurs ديال des nombres. القواسم. Les diviseurs هما القواسم. يعني اللي كيقسموا واحد العدد. ودائما حنا كنهضروا في لونسومبل ان، لونسومبل دي زونتي ناتوريل، بمعنى القسمه ما خصش يكون فيها الفاصله. Alors, qu'est-ce que j'ai demandé? J'ai demandé les diviseurs de 23. المهم انا غنشوف l'exercice اللي كتبت. Alors, diviseur de 23, tout simplement c'est 1 et 23. ما كاينش واحد اخرين ياك. Les diviseurs de 45, c'est ça? باش يمكن لي نعرف لي ديفيزور دو 45 سي 1 اي 45 ما فيهاش النقاش. دائما كاين واحد وكاين داك لو نومبر لوي-ميم، داك العدد نفسه دائما كاينين. كاين عاوتاني كذلك 3 مع ال 15 وكاين جو ماكسكوز خصني نكبر 3 مع ال 15 وكاين كذلك 9 اولا 5 مع 9. بطبيعه الحال انا كنكتبهم ديريكت باسكو انا حافظ جدول الضرب. خصني نكون حافظ جدول الضرب، هذه مساله مفروغه من النقاش. خصني يكون كندير الكالكول مونطال رابيد. خصكم هاد المسائل هادو تعلموا لهم، تحاولوا تمرنوا دماغكم عليهم. الا بغيتي تفوق وتكون واعر، ما بغيتيش تفوق وتكون واعر راك ما غتخدمش دماغك. خصني نخدم دماغي، خصني نولف انني ندير الكالكول مونطال، نولف نحسب بالزربه، نجتهد اكسيتيرا. Alors, je pense que les diviseurs. Les diviseurs d'IL 46, toujours c'est 1 et 46, ça c'est sans discussion. العدد واحد والعدد نفسه. Aussi غادي يكون عندنا alors شنو غيكون 2 ou 23. 3 ce n'est pas un diviseur. 4 ce n'est pas un diviseur, 5 ce n'est pas un diviseur, 6 ce n'est pas un diviseur, 7 ce n'est pas un diviseur. Je pense هادو هما اللي عندنا. Je pense ça c'est ça. ياك الا كنتم متبعين معايا هادو هما لي ديفيزور. كاينش دوطخ ديفيزور. 5 6 non 7 8 non diviseur. بالنسبة للautre nombre, c'est 112, les diviseurs d'il y a 112. كاين ال 1 وكاين 112, c'est sans discussion. ياك راني كندير الكالكول مونطال. الا بغيتي انت تصوبها كدير القسمه، كتاخذ 112 وتقسمها على واحد، تاخذ 112 وتقسمها على جوج اكسيتيرا، وتشوف واش الخارج غيكون عدد صحيح ولا لا، واش غتخرج لك بالفاصله ولا لا. الا خرجت بالفاصله ما كنكتبوهاش، اذا خرجت بلا فاصله كنكتبوها. يلا شنو واحد اخر عاونوني، شنو هما لي ديفيزور ديال 112؟ يلا تفاعلوا باش نخدموا هادشي هذا. كاين ال 1 كاين 2 aussi ياك كاين 2 وكاين 56 كاين 3 لا كاين 4 وي كاين 4 مع 28 الا ما خفتش نكذب. الوغ كاين 5 نون 6 نون تا 6 كاين 7 وي
7 مع 16. كاين الويت اوسي، كاين الويت معاياش مع الكاطورز، 12 نو، 13 نو اي 14. فوالا جيسبر نكون جاوبت صحيح. نسيت شي حاجه قولوها لي. شي خالد سمح لنا. الوغ سو سون لي ديفيزور. نولي نقولها كي كندير نحددهم، كندير القسمه واللي لقيتو القسمه ديالو صحيحه اذا كيكون من باغمي لي ديفيزور. برافو عليك بلال. 4 ماشي 18 28. داكوغ. هنا واحد الملاحظه غنكتبها بالاحمر، مازال غنوصلوا باش نشرحوها ولكن ما فيها باس نثيروا لها الانتباه دابا. لاحظوا معايا بلي هذا العدد هذا هو 5 حتى لو نومبر 5. جي دوموندي دو فير لي ديفيزور دو 5. لي ديفيزور دو 5 حتى هما سي 1 اي 5. واحد العدد، سمعوا مزيان، واحد العدد اللي لقيتي له لي ديفيزور كاينين غير جوج واحد وداك العدد نفسه، ولا 23. 5 عنده غير 1 و 5 كيتسمى ان نومبر بروميي. ان نومبر بروميي شنو هو يا سيدي؟ ان نومبر بروميي، ان نومبر بروميي كي تو سامبلومون دو ديفيزور لو 1 اي لوي ميم. هو واحد العدد اللي عنده جوج ديال القواسم واحد والعدد نفسه كيتسمى ان نومبر بروميي، عدد اولي. لا عقلتوا عليه فايتين شفتوه باش تكونوا عارفينها، راكم فايتين شفتوه. عدد اولي، عدد اولي هو العدد اللي كيتقسم غير على واحد وعلى نفسه. بروميي. جيسبر كو سي بيان كلير. غادي نزيد شويه نشرح في الدرس ياك، حيت طلبت منكم تكتبوا الدرس. غنزيد نشرح لكم شويه، نشرح دو بارتي كي سون فريمون سامبل، خصنا نولفوا نعرفوهم. سي سامبل ونخليو لا بروشين سيونس نبداو بعدا بالشرح ديال هادو. اسكو سي بيان كلير؟ واش راكم متبعين معايا؟ ما كاين حتى مشكل. يلا قولوا لي واش راكم متبعين ولا لا، ولا كان شي سؤال سولوني. وجيسبر هاد النوبه ما نكونش زربت بزاف، يعني كنحاول نمشي غير بشويه. تقولوها لي باش نزيد نتقل. رحاب سي كلير، ما عندي ما نتسالك بنتي. نادا سي كلير الحمد لله. غادي نشرحو اون نوفيل بارتي اللي هي لي نومبر بير اي نومبر امبير، العدد الزوجي والعدد الفردي. دابا عدد زوجي وعدد فردي نتوما راكم كتعرفوهم ياك، غير دابا ما غاديش ما نبقاوش نخدموا بالاعداد، نوليو نخدموا بالحروف اكثر من الاعداد. يعني الا بغيتي تقول غنخدموا بصفه عامه، ما نبقاوش نمشيو عند الحالات الخاصه وانما غنمشيو عند الحالات العامه. الوغ ماتنون غادي نشوفوا باراغراف اللي فيها نومبر بير اي نومبر امبير. نومبر بير ou nombre impair. Je pensais comme ça. Oui. Nombre pair et nombre impair. بالعربية الله يرضي عليكم عدد زوجي وعدد فردي. هذا زوجي وهذا. كتعرفوا شنو هو الزوجي وشنو هو الفردي؟ الزوجي بكل بساطة هو اللي نقدر نكتبو على شكل واحد ان اللي نقدر نكتبو سو فورم دو دو كا. tel que K appartient à l'ensemble N. دائما K تكون كتنتمي للمجموعة N.
يعني نقدر نكتبو على شكل جوج مضروب في شي عدد. صافي نقدر نكتبو جوج مضروب في شي عدد. اكزومبل 26 est égal 2 fois 13. Alors c'est un nombre pair. Yak 18 est égal 2 fois 9. C'est un nombre pair. Ça fera. Ça c'est un nombre pair. 6K qui est égal à 2 fois 3K. Voilà, c'est 2 fois quelque chose. C'est un nombre pair. أي عدد قدرت نكتبو على شكل جوج مضروب في شي حاجة كيتسمى عدد زوجي. Un nombre pair, c'est un multiple de 2. من المضاعفات جوج. علاش أسيدي؟ باسكو كيتكتب على شكل جوج مضروب في شي حاجة. Est-ce que c'est bien clair? Le nombre impair. Le nombre impair, واحد n اللي نقدر نكتبو sous forme de 2k plus 1. Ou toujours avec k appartient à l'ensemble n. صافي؟ نعطيو ان اكزومبل باش نفهمو. ناخدو مثلا 13. 13 est égal 2 fois 6 plus 1. Alors c'est 2 fois k plus 1. 25 qui est égal à 2 fois 12 plus 1. Ce sont des nombres impairs qui يتكتبوا على شكل جوج مضروبة في شي عدد زائد واحد. Exemple de façon générale, 6k plus 2. Je peux factoriser, ou la plus 3, plus 1. باش ما نصعبش عليكم. Alors c'est 2 fois 3k plus 1. C'est un nombre impair. On les appelle les nombres pairs et impairs. يلا قول لي واش سي كلير او با ونقولوا عندكم هاد لي زيكزامبل هادو باش يعاونوكم تفهموا. يلا انا ننتظر لي غومارك ديالكم ولي كيسيون. للاسف كيتقطع اللايف وكيرجع. قلت لكم وليداتي غننتظركم تقولوا لي واش فهمتوا ولا لا، واش فهمتوا لي نومبر بير و امبير ولا لا. Est-ce que c'est bien clair? Oui, bien clair. C'est facile, oui. C'est facile في l'énoncé. ولكن دابا نزيرك شويه في التمارين هذا ان شاء الله. مزيان يلا سيدي على بركه الله غادي ندوزو لحاجه واحده اخرى. غادي نشرحوا واحد دوزيام بارتي اللي هي كريتير دو ديفيزيبيليتي. وهنا في لي كريتير دو ديفيزيبيليتي عندكم جو بونس 6 ديال الحالات خاصه اللي خصكم تعرفوهم. داكوغ كريتير دو ديفيزيبيليتي اللي كنخدموهم في لي زيكزارسيس. حتى لا مسحت شي حاجه وما كتبتوهاش من نسالي عافاكم نرجع لللايف نشوفها ونكتب. سي تري امبورطون تكونوا كاتبين كلشي، تكونوا متبعين كلشي باش نكونوا متفقين. الوغ دابا غادي نشرح كريتير دو ديفيزيبيليتي. كريتير دو ديفيزيبيليتي.
في لي كريتير دو ديفيزيبيليتي عندكم 6 د الحالات الخاصه صافي 6 ديال الحالات خاصه. الكريتير الاول واخا في كندا الكريتير الاول ديفيزيبل باغ 2. فوقاش كنقول بلي واحد العدد اي ديفيزيبل باغ 2؟ تو سامبلومون الا كان لو نومبر دونيتي ديالو رقم الوحدات، هذا الرقم التالي اللي على اليمين كيتسمى لو نومبر دونيتي صافي رقم الوحدات. الا كان هذا يا اما صفر ولا جوج ولا 4 ولا 6 ولا 8، اذا راه كيقبل القسمه. ما كيهمنيش شنو مكتوب هنا، المهم في التالي ديالو جوج ولا 4 جوج 4 6 8 صافي عدد زوجي. ليكزامبل سي تري سامبل، كتب لي هنا شنو ما بغيتي داكوغ، كتب هنا شنو ما بغيتي، اجي للتالي ودير صفر صافي. باغ اكزومبل جوج 3 4 سا سي ديفيزيبل باغ 2. علاش؟ لان عنده في التالي صفر. كتب شنو ما بغيتي واجي في التالي ودير 4. كتب شنو ما بغيتي واجي في التالي. جو بونس كو سي تري سامبل كوميم ياك وليداتي. اي عدد كيتسالى بصفر ولا بجوج ولا بربعة ولا بستة ولا بثمانية راه ديفيزيبل باغ 2. تقدر تقسمو على جوج صافي. راه سي تري سامبل هادي. يلا ندوزو لثلاثة ديفيزيبل باغ 3. ديفيزيبل باغ 3 غنعطيكم دو زيكزامبل باش نفهمو صافي. 2 3 5 7 1. نشوف جوج ثلاثة كي غندير نعرف واش ديفيزيبل باغ 3 ولا لا. كندير لا سوم ديال هادو كنجمعهم 2 بلس 3 بلس 5 بلس 7 بلس 1 صافو كومبيان؟ شحال هادي؟ 1 و 7 8 8 و 2 10 10 و 8 18. هاد النتيجه هادي واش نقدر نكتبها على شكل 3 مضروب في شي عدد؟ وي سي 3 فوا 6. الوغ سا سي ان ديفيزور سي ان مولتيبل دو 3، يعني هذا تقدر تقسمو على 3 صافي. علاش؟ من جمعت هاد الاعداد لقيتهم واحد العدد من مضاعفات 3 اللي هي 3 في 6. ايجي واحد غيقول لي وا استاذ انت مشيتي لعند واحد المثال اللي عطاك هنا 18 ساهله ولا عطاني الجمع مثلا 227، كنولي مره واحده اخرى نجمعهم ونشوف واش مولتيبل دو 3 ولا لا صافي. كنجمع ونشوف واش مولتيبل دو 3 ولا لا. ناخذ مثال واحد اخر 3 5 7 1 2 1 نجمعهم. يلا 3 بلس 5 بلس 7 بلس 1 بلس 2 بلس 1 ça fait combien هادشي هذا؟ 3 plus 8 3 plus 5 c'est 8 8 plus 7 c'est 15 15 16 18 19 c'est 19. هذا ce n'est pas un multiple de 3. ما يمكنلكش تلقاه لي واحد 3 مضروب في شي عدد، ما يمكنش داكوغ. دونك هذا ce n'est pas un diviseur par 3. c'est pas divisible par 3. كنتظر لي رياكسيون ديالكم واش سي كلير او با، باش ما نمشيش بالزربه، باش ما نقولش شي حاجه اللي ما مفهوماش. برافو عليك. دو 3 الوغ داك العدد كله الكبير سو ني با اوسي ان مولتيبل دو 3، يعني ما تقدرش تقسمو على 3. الوغ باسون ا 4. 4 شنو قال لك اسيدي؟ بحال دو غنبدل عليها شويه. العدد يكون شنو ما بغى يكون عنده. غناخذوا جوج الارقام التوالى، هاد الجوج اللي في التالي خصهم يكونوا ملتيبل دو 4. هادو بجوج بيهم خصهم يكونوا ملتيبل دو 4. نعطي ليكزامبل باش نفهموا. دائما هنا ليكزامبل لو بون اكزامبل، هنا لو موفا اكزامبل. الا قلت لك 3 4 5 شوف كتب اللي بغيتي هنا. غنجي للتالي وغنقول لك 12. حنا كنشوفوا غير هاد 12. 12 est égal 4 fois 3. Alors ça c'est un multiple كله. كتب هنا شنو ما بغيتي. Ça c'est un multiple de 4. C'est divisible par 4. صافي.
باغ كونطخ الا كان واحد العدد عاوتاني 2 7 1 كتب اللي بغيتي، وهنا في التالي عندك 11 كنشوف غير 11 ماشي ملتيبل دو 4. الوغ هذا العدد كله الا هضرت من الكبير للصغير كنقول ملتيبل مضاعف، الا هضرت من الصغير للكبير كنقول ديفيزور. نعطي ليكزومبل هنا باش ملي نبقى نهضر تبعوا معايا. 12 سي ان ملتيبل دو 4 اي اوسي سي ان ملتيبل. الا قلت 4 غنقول ديفيزور دو 12. 3 ديفيزور دو 4. اسكو سي بيان كلير اوليداتي؟ واش مفهوم حد الساعه؟ واش مفهوم حد الكاتر؟ يلا ننتظر الاجوبه ديالكم. الحمد لله. الوغ باسون دابا ا 5. شفنا 2 شفنا 3 شفنا 4 5. 5 ساهل حتى هو بزاف. اش كيقول لك اسيدي 5؟ خذ العدد اللي بغيتي، كتشوف غير لو نومبر دونيتي، الرقم التالي خصو يكون سوا 0 سوا 5. نعطيو دائما ان اكزومبل. كتب اللي بغيتي داكوغ. الا كان عندك في التالي 0 اولا كتب اللي بغيتي وفي التالي عندك 5 سا سي ديفيزيبل بار 5. ولكن واحد العدد اللي لا كتبتيه مثلا كومسا كنشوف غير هذا ماشي صفر ماشي 5، الوغ هذا سو ني با ديفيزيبل بار 5. اسكو سي بيان كلير؟ اسكو سا سي بيان كلير؟ طبيعة الحال هادشي وليداتي الا زربتو مسحتو تقدروا توليو تشوفوا اللايف وتكتبوه، لان غادي نخدموا به وغادي نخدموا به مونطالمون، غادي نديرو كالكول مونطال. ما غايكونش عندك كدير مثلا هذا ولا الا خدمتي الكالكولاتريس غتضيع الوقت، بالعكس خصك تكون كتصاوب بدماغك. يلا قولوا لي عافاكم واش سي بيان كلير او با. الحمد لله رحاب سي كلير. الوغ مازالنا جوج، مازالنا لو 9 و لو 11. 9 بحالها بحال 3. 9 بحالها بحال 3. كتجمع لا سوم ديال لي شيفر. الا كان مولتيبل دو 9 الوغ سي ديفيزيبل باغ 9. الا ما كانش مولتيبل دو 9 سو ني با ديفيزيبل. باغ اكزومبل 1 2. شنو غندير 1 بلس 2 بلس 6 شنو كتساوي لنا 9. 9 سي ان مولتيبل دو 9 صافي. علاش؟ لان 9 كتكتب سو فورم دو 9 فوا 1. نعطي مثال واحد اخر حسن كاع. خصها ترجع خصني نزيدها 8 1. الوغ سي 8 بلس 1. شحال تعطينا هادي؟ سي 18 ياك. الوغ سي 9 فوا 2 سي ان مولتيبل. علاش؟ لان من جمعتهم لقيت ان مولتيبل دو 9. ولكن الا خديت عدد واحد اخر وماشي ان مولتيبل تعطينا هادي 7 بلس 3 بلس 4 بلس 2 شنو غتعطيني 10 سي 16. 16 سو ني با ان مولتيبل. الوغ حتى هذا سو ني با ان مولتيبل دو 9. كنجمعهم وكنشوف واش المجموع ديالهم من مضاعفات 9. الا كان من مضاعفات 9 مضاعف هو مولتيبل. الا كان من مضاعفات 9 parmi les multiples de 9 alors داك لو غران نومبر aussi c'est un multiple de 9 حتى هو مضاعف ل 8. شكرا رحاب كتحسب معايا. الله يعطيك الرضا بنتي رحاب. الوغ بقى لنا لو 11.
Divisibilité par 11. Ou bien divisible, un nombre est divisible par 11. Divisible par 11, راني عطيتكم القاعدة قال لك اسيدي un nombre est divisible par 11 lorsque la différence entre نبداو بالعدد الأول 9 9 2 4 كنجي كنرتب هاد الأعداد كنعطيهم أرقام شوف الأرقام اللي غنعطيهم غنقول هنا صفر كنبدا من اليمين صفر واحد جوج كنشوف اللي عندهم ترتيب زوجي ها صفر ها جوج هذاك زوجي كنجمعهم 9 زائد 4 هي 13 كنقص منهم هادوك اللي فرديا اللي الترتيب ديالهم فردي غندير 13 ناقص جوج تساوي 11 الا كانت هاد النتيجه من مضاعفات 11 parmi les multiples de 11 alors حتى هذا راه multiple de 11 الا ما كانش multiple de 11 alors الريزولطا حتى هي ماشي multiple de 11 غادي نعطي عدد كبير باش نفهمو اكثر صافي غير نحسب باش رابيدمون عندنا عدد مزيان فوا خصني فوا 11 égal 5207 ناخدو autre exemple 5000 si ما كيكتب مزيان 5027 نعطيهم الترتيب دائما كنمشيو هنا في هاد الديريكسيون 0 1 2 3 صافي الوغ شنو غندير 0 بلس 2 يعني 7 بلس 0 كتعطينا 7 اللي 1 بلس 5 7 غندير الفرق ديالهم 7 موان 7 ايكال 0 هذا واش ملتيبل دو 11 ولا لا وي سي ان ملتيبل علاش اسيدي باسكو 0 سي ان ملتيبل دو تو لي نومبر دونك حتى هذا سي ان ملتيبل 0 مضاعف ديال جميع الاعداد غنعطي اكزومبل واحد اخر اللي غيكون خطا مثلا غنعطيه هو هازار 7 2 1 يلا نعطيهم الترتيب 0 1 2 3 غادي ندير ل 1 بلس 7 لي بير اللي هما 8 داكوغ ها هي اللي عنده الرتبه 0 مع اللي عنده الرتبه 2 لي بير واللي عنده الرتبه 1 مع الرتبه 3 لي 1 بير صافي الوغ غندير 2 بلس 3 سي 5 وغندير 8 موان 5 شنو عطاتني 3 واش 3 سي ان ملتيبل دو 11 نو سو ني با ان ملتيبل دو 11 الوغ حتى هاد العدد سو ني با ان ملتيبل دو 11 جيسبر كو سي بيان كلير اللي كيخدموا بزاف هما ديال جوج 3 4 5 9 حتى 9 ماشي بزاف جوج 3 4 و5 هادو اللي كيخدموا بزاف اما 9 و11 ماشي بزاف يلا غادي تقولوا لي واش سي بيان كلير ولا لا واش فهمتوا ولا لا هاد دوزيام بارتي رحاب 3 اكسلون رحاب ما عندي ما نسالكم يلا بغيت نعرف واش فهمتوا ولا لا يلا الله يرضي عليكم الوليدات اللي مسبحوا ما حاضرين معايا يلا قولوا لي واش فهمتوا تبعتوا معايا ولا والو واش زربت ولا ما زربتش يلا الله يرضي على وليداتي مزيان رحاب الله يعطيك الصحه ما عندي ما نتسالك يلا الوليدات الاخرين صافي غير رحاب اللي متبعه معانا يا رحاب راه فيك الكافيه الحمد لله فين بنتي ندى فين بلال فين طه فين سلمى الحمد لله سي بيان كلير الوغ اون فا ساريتي لا صافي نوقفوا دابا باش نخليو الفرصه للوليدات اللي ما حضروش يشوفوا اللايف ويتبعوا معنا غادي نعطيكم دي زيكزارسيس كونسيرنون هاد لي بارتي اللي شرحنا مزيان ندى برافو طه الله يعطيك الرضا وغادي نطلب منكم تصاوبوا لي دوك لي زيكزارسيس ونصحوهم في المره الجايه اتفقنا الله ينجحكم الله يسر امركم
ومزيدا من الاجتهاد. ما ترخيوش، ما تخافوش، سيرتو ما تخافوش، ما تشوفوش هادشي هكا وتخافوا. راه سي سامبل، كيمشي مع الخدمه، كتفهموه مع الخدمه. غير كي كنوصي وليداتي دائما في القسم وغنوصيكم، خصنا نشدوا راس الخيط ونمشيو معاه ضربه ضربه. الا هربت عليا حصه ما نخليش الحصه الثانيه تهرب عليا، الا هربوا عليا جوج الحصص ما نخليش الثالثه تهرب عليا. راه كل ما هربنا عليك بحصه وبجوج وبثلاثه وباربعه، ثق بيا غادي تفقد الامل وغادي تلاشي. وكل ما بقيتي شاد فينا وحاضينا كل ما غيجيك الامر سهل. تعالى يقدرني نعاونكم. الله يوفقكم ويوفقنا لما فيه الخير ولما يحبه الله ويرضاه. نسأل الله سبحانه وتعالى يرفع علينا البلاء في أقرب وقت، ونرجعوا لحياتنا، نرجعوا للمساجد، نرجعوا للمدارس، نرجعوا نشوفوا خوتنا، نرجعوا أحبابنا، ونرجعوا نشوفوكم إن شاء الله بحول الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله.